سئل الإمام الشافعي رحمه الله تعالى، قيل يا إمام ما الدليل على وحدانية الله؟ فأجاب الإمام جوابا عجيبا، لم ينظر إلى السماء وارتفاعها ولا إلى الأرض واتساعها، لم ينظر إلى الأفلاك ومدارها، لم ينظر إلى الجبال ورسوخها، لم ينظر إلى البحار وأمواجها، لم ينظر إلى ذلك كله. قال الدليل على وحدانية الله ورقة التوت. الله أكبر، كيف ورقة التوت هي دليل على وحدانية الله؟ قال تأكلها الشاة فتخرجها لبنا نديا، وتأكلها الغزالة فتخرجها مسكا نقيا، وتأكلها النحلة فتخرجها عسلا شهيا، وتأكلها الدودة فتخرجها حريرا طريا. مسكا نقيا ولبنا نديا وعسلا شهيا وحريرا طريا، المادة واحدة والصنعة مختلفة، فمن الصانع؟ الله، إنه الله.